السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نديرو الفيديو على لو كونترول بودجيتير باغ اناليز دي زيكار، وبالضبط غادي نديرو ان شاء الله لاناليز دي زيكار سور لي شارج ديريكت. قبل ما تشوف معنا هاد لا فيديو غادي تهبط لتحت في لا ديسكريبسيون، غادي تلقى لين واحد ديال الدرايف فيه واحد السيري ديال لي زيكزارسيس غادي نديرو لها لا كوريكسيون ان شاء الله في لاشين. يعني غتلقى لتحت في الديسكريبسيون لين ديال الدرايف، غتدخل غتلقى لي بي دي اف السيري ديال لي زيكزارسيس تيليشارجي هذيك السيري، حاول تخدمها. ابري ان شاء الله حنا غادي نبقاو نحطو لا كوريكسيون كل نهار. زعما تقدر تكون دقه وحده، تقدر تكون مفرقه، يعني وما لا كوريكسيون نحطوها ان شاء الله افون ليكزامان ان شاء الله. دابا نبداو في الكور ديال اليوم اللي هو لاناليز ديال لي زيكار. بالنسبه للاناليز ديال لي زيكار نورمالمون عندنا لاناليز ديال لي زيكار سور لي بودجي دو فوند، يعني الكوتي ديال الشيفر دافير، وكاين عندنا لاناليز ديال لي زيكار الكوتي ديال لي شارج، يعني لا كوتي ديال لي كو. لاناليز دي زيكار سور لو كو بري ايطابلي. دابور شنو هو ليكار؟ ليكار ديجا شرحنا شنو هو ليكار في الفيديو اللي كان قبل، حيت الفيديو اللي كان قبل شرحنا فيه لاناليز ديال لي زيكار سور بودجي دو فوند. ليكار شنو هو؟ نعطي واحد اكزومبل اللي هو فاسيل، اللي هو باين غتفهم فيها شنو هو ليكار. انت دابا قبل ما دوز هذا الموديل ديال كونترول جيستيون كتقول هذا الموديل غنجيب فيه مثلا ان شاء الله نجيب فيه 17، نجيب فيه 17 في هذا الموديل. ملي كتمشي كدوز هاد 17 هي اللي كتسمى بريطابلي، هي اللي كتسمى ستاندار، هي اللي كتسمى بروفيزيونيل، يعني في الاول داكشي اللي نويتيه. ابري غادي دوز ليكزامان ديالك كتجيب واحد لا نوت، تقدر تجيب 15 يعني 15 قل من 17، تقدر تجيب 17، تقدر تجيب 19. هذاك لا ديفيرونس ما بين لا رياليتي داكشي اللي جبتي موان داكشي اللي بغيتي النهار الاول كوم بروفيزيون كيتسمى ليكار. وهاد ليكار ممكن يكون بوزيتيف، ممكن يكون نيجاتيف، ممكن يكون نول. يعني الا جبتي 17 يعني ليكار راه زيرو، جبتي مثلا 15 ليكار راه نيجاتيف، جبتي قل. جبتي 19 غيكون ليكار بوزيتيف، جبتي كثر. هذا هو ليكار. وبالنسبه لليكار في الاناليز بودجيتير كاين عندنا جوج ديال لي كوتي، الاناليز ديال الشيفر دافير لي فونت، والاناليز ديال لي شارج اللي هما لي كو. بالنسبه لاناليز ديال لي شارج عندنا ديما في لانتربريز واحد جوج ديال لي تيب ديال لي شارج، كاين عندنا لي شارج ديريكت وعندنا لي شارج انديريكت. بالنسبه لي شارج ديريكت كنديرو فيهم لاناليز هما ليكار سور لي شارج ديريكت، وبالنسبه لي شارج انديريكت كنديرو فيهم لاناليز دي زيكار سور لي شارج انديريكت. دابا كل واحد فيهم كاين فيه دي كومبوزيسيون، يعني نفرقوهم كنلقاو لداخل بزاف ديال لي زيكار. نبداو بالنسبه ليكار سور شارج ديريكت، نلقاو جوج ديال لي تيب برينسيبال، حيت ملي كنهضروا على شارج ديريكت كنهضر على جوج ديال الحوايج برينسيبالمون اللي هما لي ماتيير بروميير بلوس لا مان دوفر. يعني غادي نحسبوا ليكار سور ماتيير بروميير ونحسبوا ليكار سور مان دوفر. يعني شنو هو كاين ليكار سور ماتيير بروميير وليكار سور مان دوفر؟ كناخذوا الماتيير بروميير اللي هي ستاندار في الاول ولا بروفيزيونيل، يعني قلنا مثلا غادي نكونسوميو 1000 وكنشوفوا لا رياليتي شحال كونسومينا، واش كونسومينا 1000 ولا اقل من 1000 ولا اكثر من 1000. يعني نديروا لاناليز ديال لي زيكار سور ماتيير بروميير، وندير كذلك لاناليز ديال لي زيكار سور لا مان دوفر ديريكت. ولا بغيت نعاود ندخل نشوف الديتاي منين جا السورس ديال هاد ليكار، من بعد ديال ليكار ولا لوريجين ديال ليكار، كنمشي كندير عاوتاني ليكار سور ماتيير بروميير سور كونتيتي، يعني ليكار ديال ماتيير بروميير سور كونتيتي، وليكار ديال ماتيير بروميير سور بري. وبنفس الشيء كنديرو في ليكار سور مان دوفر، ليكار سور لو طون وليكار سور لو طون. يعني هنا شحال ديال السوايع، مثلا قلنا باش نديرو هاد الخدمه خاصنا 5 سوايع، وكنشوفو لا رياليتي شحال درنا. هنا لوطو هو بحال كنخلصو، مثلا قلنا نخلصو الخدام 12 درهم، كنستخدمو خلصناهم مثلا ب 15 درهم، كنديرو لي زيكار ديالهم. يعني هاد لابارتي اللي غنديروها ان شاء الله اليوم. الفيديو الجاي غادي نديرو ان شاء الله لي زيكار سور لي شارج انديريكت. وبالنسبه لي شارج انديريكت غادي نشوفو فيهم ليكار سور بودجي، وغادي نشوفو ان شاء الله ليكار سور اكتيفيتي، وغادي نشوفو ليكار سور روندمون. بالنسبه لابارتي ديال لي فوند اللي ديجا كاينه في الفيديو اللي قبل، ليبيزود اللي قبل اللي شفنا فيها ليكار جلوبال سور لو شيفر دافير، من بعد درنا لا ديكومبوزيسيون ديال هاد ليكار، وشفنا ليكار سور بري، وشفنا ليكار سور كونتيتي. يعني اليوم ان شاء الله غادي نركزوا على لي زيكار سور شارج ديريكت، وغادي نشوفوا ان شاء الله اول حاجه لي زيكار سور ماتيير بروميير. بالنسبه لهاد الاناليز ديال لي زيكار شي حاجه اللي هي فاسيل، كيكون عندك دي ريلاسيون اللي خاصك تحفظهم، وابارتي ديال لي ريلاسيون كيكون عندك واحد ليكزرسيس كتحاول تخرج لي دوني من ليكزرسيس، كتحطهم في بلاصتهم وكتحسب وكدير دي كالكول. مثلا بالنسبه
ليكار سور ماتيير بروميير كيعني ليكار جلوبال سور ماتيير بروميير شنو كيساوي؟ كيساوي ليكار سور كونتيتي اللي هو هذا بلوس ليكار سور بري. يعني الا جمعنا هاد الجوج كتعطي لك ليكار جلوبال سور ماتيير بروميير. وكيساوي كذلك كيساوي نعطيكم لي زابريفياسيون شنو كيعنيو. كيساوي الكونتيتي ريال فوا لا كونتيتي فوا لو كو ريال، يعني كونتيتي ريال فوا لو كو ريال، يعني بحال قلتي داكشي اللي غنخسرو غيالمون، داكشي اللي غنخسرو غيالمون موان داكشي اللي غنخسرو بروفيزيونيل اللي درنا ليه دي بروفيزيون في الاول. يعني كونتيتي بروفيزيونيل ولا بري ايطابلي و فوا لو كو بري ايطابلي. بالنسبه لهاد بري ايطابلي في لي زيكزارسيس تقدر تلقاه مكتوبه فيه بري ايطابلي، تقدر تلقى فيه ستاندار، تقدر تلقى فيه بروفيزيونيل. ثلاثه ديال الكلمات كيعنيو نفس الحاجه بري ايطابلي. هادشي بالنسبه لي كار جلوبال. انا دابا نمشيو نشوفو لي كار سور كونتيتي و لي كار سور بري ولا لي كار سور كو. يعني هاد التسميات يكونوا ديفيرون على حسب دي بروف، كل واحد شنو كيستعمل. يعني ايكار سور كونتيتي و ايكار سور كو. بالنسبه ليكار سور كونتيتي شنو كيساوي la quantité réelle moins la quantité provisionnelle ou la préétablie fois le coût préétabli. علاقة احفظها، ما عندك ما دير ليها، احفظها كيما هي. وعندك لو كو ولا ليكار سور كو ولا ليكار سور بري اشنو كيساوي لو كو ريال ولا البري ريال كما تسميه انت البروف ديالك. المهم لو كو ريال فوا موان لو كو بريطابلي فوا لا كونتيتي ريال. غير فهاد الاخرين بالنسبه ملي كيكون عندك لو كونتيتي كيكون عندك لو كو بريطابلي. ملي كنهضروا على لو كو كتكون عندنا هنايا كونتيتي ريال. تعقلوا هاد لي ديتاي. بالنسبه لانتربريتاسيون ديال الريزولطا، الا كان عندي خرج لي واحد ليكار اللي هو بلس راه دي فافورابل، يعني هما دي شارج اللي تزادوا. والا كان عندي ليكار خرج لي نيجاتيف راه فافورابل، يعني عوض ما نكونسومي بزاف كونسومي تقل. يعني الا كان عندك ليكار بوزيتيف هادشي كيعني انه واحد ليكار اللي هو دي فافورابل، ولا كان عندك ليكار نيجاتيف هادشي كيعني انه واحد ليكار اللي هو فافورابل بالنسبه لا سوسيتي. عفوا نشوفوا دابا ليكار سور ماتيير بروميير. ليكار سور ماتيير بروميير شنو كيساوي عاوتاني؟ كيساوي هو ليكار سور لو طون داكشي اللي دوزناه فوا بلوس ليكار سور لو كو او بيان سور لو طون كما كيسموه في ليكزامان ديالك ولا مع البروف ديالك. هادو التسميات كنحاول ندير كلشي باش واخا تبدل لكم السميه راك فاهم البرانسيب. وشنو كتساوي كذلك؟ كتساوي هي لوطو يعني المده ديال الخدمه ريال فوا لو كو ريال فوا بشحال خلصناهم هذيك المده. تقدر تكون بالساعه، تقدر تكون بالنهار، تقدر تكون يعني دابا واحد الحاجه اللي خاص ترد فيها البال حتى في لي زيكزارسيس. مثلا البروف شي مرات كيعطيك لوطو مثلا راه باش دير هاد الخدمه خاصك مثلا 4 سوايع، وفاش كيمشي كيعطيك لوطو اوغير ولا كيعطيك لو كو اوغير كيعطيك راه مثلا 15 درهم على نص ساعه ولا على واحد المده اللي مختلفه. يعني خاص هذوك المده تكون عندهم نفس الوحده، تكون دائما عندك نفس الوحده. المهم كيساوي لوطو ريال فوا لو كو ريال موان لوطو بريطابلي فوا لو كو بريطابلي. لا غولاسيون سامبل. كنجي كنشوفو عاوتاني ليكار سور لوطو و سور لوطو. هنا كنشوفو لا غولاسيون شنو فيها. بالنسبه للمده عندنا المده اللي هي لوطو ريال موان لوطو بريطابلي فوا لو كو بريطابلي. هنا عندنا الكو بريطابلي موان لو كو بريطابلي فوا لوطو ريال. بالنسبه للانتربريتاسيون بحال كان عندي ديما بوزيتيف راه ايكار ديفابورابل، وكان عندي نيجاتيف راه ايكار فافورابل. وباش نفهمو مزيان هاد لابارتي هادي غادي نديرو واحد ليكزارسيس اللي هو يكون موين، يكون قاسي شي شويه، ماشي حيت الاغلبيه ديال لي زيكزارسيس كنلقاوهم داكشي فاسيل كندوز عليه تك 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 كنحسب كيخرج لي الحساب كيسحب لك واش فهمتي في ليكزامان ما كتجاوبش مزيان. علاش؟ حيت بديتي بشي حاجه اللي هي فاسيل. يعني انا ندير واحد ليكزامان اللي هو فيه شويه الخدمه وخاصك تركز معايا وغتفهم. عندنا واحد جوج ديال لي طابلو. الطابلو الاول شنو فيه؟ الطابلو الاول هو فيش دو كو ستوندار دون شوسور، يعني ديال واحد السباط واحد. ملي كنسمع على صناعه ستوندار ملي كتسمع بريطابلي
و بريفيزيونيل راه بحال نفس الحاجه. بريفيزيونيل بريطابلي ستاندار كيعنيو لي بروفيزيون، داكشي اللي كنا باغيين نديرو. باش نصاوبو قلنا هاد الصباط كان خصنا جوج ديال الحوايج، خاصنا الكوير وخاصنا المان دوفر. في الكوير كيخصنا نص مترو ديال الكوير، وكل مترو ديال الكوير كيساوي 60 اورو. الا ضربنا 60 اورو فوا نص مترو غتعطينا هي 30 اورو. نمشيو للمان دوفر. المان دوفر باش نصاوبو كل شوسو خاصنا 10 دقائق، وكل دقيقه كتخلص عليها، وكل دقيقه خاصك تخلص عليها 5 اورو. يعني شحال خاصك 50 اورو، 50 اورو ديال المان دوفر. يعني باش نصاوب هاد الصباط الواحد خاصني 80 اورو ديال لي شارج ديريكت. هنايا لتحت غادي نلقى لو غولوفي دي كونسوماسيون ريال، ولكن لتحت خاصك ترد البال. لتحت كاين هنا لي كو توتال، وبالنسبه لي كو توتال خاصنا واحد لانفورماسيون اللي كتكون هي اسونسيال وفي الاغلبيه كيغلط فيها في ليكزام. اشنو علاش كتغلط فيها في ليكزام؟ حيت دائما هاد اونيتي خاصنا نتا هو نرد توتال، ولكن الاغلبيه فاش كيبغي يردو توتال هي شنو كيجي كيدير ليه البريفيزيونيل. كيجي كيضربها 0.5 كيضربها في 1000 شحال تعطيه 500، وكيحسب تاك كيحسب الحسابات ديالو. كيجي هنايا لا كونتيتي حتى هي كضربها في 1000 باش يرجعها تولي توتال. واخا نمشيو نشوفو هاد لي دوني بعدا اللي هما ريال. قلنا صاوبنا بروفيزيونيلمون يعني برودكسيون بريفو كنا بغينا نصاوبو غير 1000، ولكن لا برودكسيون ريال صاوبنا 1100. يعني هاد لي دوني هادو هما ديال لا برودكسيون ديال 1100 اونيتي. باش نصاوبو هاد 1100 اونيتي كانت خاصنا 700 مترو ديال الكوير، وكل مترو 70 درهم ب 70 اورو. وكان خاصنا المان دوفر ديريكت كانت خاصنا 13200، وكل هنا تحيد 10 دقائق، يعني كل دقيقه ساويه 5.2 باش تعطيك هاد المونطو اللي كاين هنايا. حيت الا درنا 13200 فوا 5.2 تعطينا هي 86640. ولكن الا درنا هنا على 10 دقائق شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا ناخذ هذا المونطو ديال الدقائق بعد نقسموه على 10 باش نلقاو غير البري، باش هذا البري يكون مقاد مع لونيتي اللي عندي هنايا. عاد ندير لها ملتيبليكاسيون ما بيناتهم، يعني تحيد هاد 10 دقائق هنايا. يعني كل دقيقه خاصني فيها 5.2 اورو. يعني كنجي هنا دابا راه حسبت لو كو ريال، الكو ديريكت ريال سوا ديال الماتيغ بروميير سوا ديال المان دوفر. دابا دايما كيخصني نصاوب واحد الطابلو. هاد الطابلو كيكونوا فيه لي كو ريال وكيكونوا فيه لي كو بريطابلي. لو كو ريال دايما كيما قلت لكم كاين بلونيتي ديال 1100 اونيتي، وتا هادو خاصني تا لي كو اللي هما بريطابلي خاصني نردهم يكونوا ديال 1100. حيت لي غور اللي كيحط لك طاري كيجي كيحط لنا لي كو بريطابلي ديال 1000، وكتجي كتكومباري واحد جوج الحوايج اللي ماشي هما كومبارابل. حيت ماشي هو لا باز ديال الكومباريزون، خاصني نكومباري جوج الحوايج اللي هما كومبارابل نقدر نقارنهم. يعني خاصني يكون عندي لو كو ديال 1100 ريال ولي كو بريطابلي ديال 1100 باش نقدر نقارنهم. ولكن الا كنت انا جيت حطيت هنا لي كو ريال ديال 1100 ولي كو بريطابلي ديال 1000، يعني ما كاينش لا باز ديال الكومباريزون. يعني شنو غندير انا؟ غنجيب هاد لي كو اللي هما اونيتير نردهم يوليو توتال، ولكن خاصني نستعمل لا برودكسيون ريال. اشنو هي لا برودكسيون ريال؟ باش نردهم كانت عندي خاصني نص مترو باش نصاوب واحد لونيتي وحده، كنجي كنضربها في لا برودكسيون ريال اللي هي 1100. بالنسبه لنفس الشيء بالنسبه للمان دوفر كانت عندي خاصني 10 دقائق صاوبت 1100، يعني خاصني دابا 11000 دقيقه. وبالنسبه لي بري كيبقاو بريطابلي كيبقاو هما. انا دابا حسبت لو كو اللي هو بريطابلي، وكاين عندنا هنايا لو كو اللي هو ريال. يعني لو كو ريال ديال الماتيغ بروميير، والكو ريال ديال المان دوفر، والكو توتال ديال لي شارج ديريكت. هنا عندي لو كو بريطابلي ديال ماتيغ بروميير و55000 هي لو كو ديال المان دوفر، الكو بريطابلي ديال المان دوفر، وعندي 88000 هي الكو بريطابلي ديال لي شارج ديريكت. كنجي كنحسب ليكار جلوبال. هذا هو ليكار جلوبال سور لا ماتيغ بروميير، وهذا ليكار جلوبال سور لا مان دوفر اللي هو 13640. وليكار جلوبال سور لي شارج ديريكت هو 26960. هنا خرج ليا بوزيتيف، يعني واحد ليكار اللي هو ديفافورابل. دابا نمشيو نديرو ديكومبوزيسيون وندخلو الماتيغ بروميير بوحدها. ليكار سور ماتيغ
يعني الماتيغ بروميير هنا هي الكوير، خاصني نحسب ليكار سور كونتيتي و ليكار سور كو. بالنسبه ليكار سور كونتيتي قلنا هو كيساوي الكونتيتي ريال موان لا كونتيتي بريفو فوا لو كو بريفو. لا كونتيتي ريال هي 700، لا كونتيتي بريفو هي 550 و البري بريفو اللي هو 60. كنحسب كتعطيني المونطو ديال ليكار سور كونتيتي اللي هو 9000 اورو، يعني ديفافورابل حيت هو بوزيتيف. نجي نحسب ليكار سور كو. اشنو كيساوي ليكار سور كو؟ هو الكو ريال موان لو كو بري ايطابلي فوا لا كونتيتي ريال. لو كو ريال هو 70 اورو، لو كو بري ايطابلي هو 60 اورو، في لا كونتيتي ريال اللي هي 700 ألف مترو. كنجي كنابليكي هادشي كندير الحساب كتعطيني 7000 اورو، يعني حتى هو ديفافورابل حيت واحد ليكار اللي هو بوزيتيف. ولا درت ليكار جلوبال سور ماتيغ بروميير اللي هي في هاد لوكا الكوير غادي نلقى 16000 اللي هي نفس المونطو اللي كاين عندي هنايا. سا مارش. نمشيو دابا نشوفو ليكار سور لا مان دوفر. بالنسبه ليكار سور لا مان دوفر غنحسبو ليكار سور لو طو و ليكار سور لو طو. بالنسبه ليكار على الوقت اللي دوزناه في هاد الخدمه هادي كنديرو لو طو ريال موان لو طو بريطابلي فوا لو طو اورير ديال اللي هو بروفيزيونيل. بالنسبه للمده اللي دوزنا فيها ريالمون هي 13200. بالنسبه للمده بروفيزيونيل ولا بريطابلي هي 11000 فوا لو بري اللي هو ولا لو كو اللي هو بريفيزيونيل اللي هو 5 دراهم ولا 5 اورو. كنجي كنابليكي كتلقى 11000 هي واحد المونطو اللي هي بوزيتيف يعني ديفافورابل. نمشيو نحسبو ليكار سو لو كو ولا سو لو طو. اشنو كيساوي؟ هو كيساوي لو كو ريال موان لو كو بريطابلي يعني لو طو اورير فوا لو طو يعني المده الزمنيه اللي هي ريال. اشنو هو لو طو اورير اللي هو ريال هو 5.2، لو طو بريطابلي هو 5 فوا المده الزمنيه ولا لو طو ريال اللي هو 13200. كنجي كنابليكي كنلقى 2640 اورو، يعني حتى هو بوزيتيف يعني ديفافورابل، ولكن كون لقيت هنا شي ايكار اللي هو نيجاتيف كون لا سينيفيكاسيون ديالو انه فافورابل. فاش غنجي نجمع ليكار جلوبال سور لا مان دوفر نلقى 13640 اللي كاينه عندي هنايا ديجا نفس المونطو دايما. ولا بغيت نحسب ليكار جلوبال سور لي شارج ديريكت غنلقى 29640 حتى هو بوزيتيف يعني هو ديفافورابل، وهو نفس المونطو اللي كاين عندي هنايا في لي شارج جلوبال انديريكت ولا عفوا ديريكت. كنتمنى انكم فهمتوا هاد لابارتي ديال لاناليز ديال لي زيكار سور لي شارج ديريكت. بالنسبه لاي كيسيون كاين عندكم بالنسبه لهاد ليكزيرسيس غتحطوا ان شاء الله في الكومونتير لتحت ونحاول نجاوبكم في اقرب وقت. وبون كوراج، الله يعاونكم.